روح روح. دربسك اهدر دربسك روح. جيبي كرسي روح من انت. اوه صدق فكتها كاع عليك. واش كيجينا؟ روح. وخليني كمل لك وحكي التانية، صراتني قصة خلصها غالية، والله دايرها بيدي وراني نتعذب بيك وبقيت وحدي وين داخل؟ والله خليني كمل لك وحكي التانية، صراتني قصة خلصها غالية، والله دايرها بيدي وراني نتعذب بيك. كمان دير مع ديو معلك. روح. يدير مع ديو مليحة. كمل كمل. دير مع ديو مع هيرام مع جمال و تاع خالد. حاجة عطيني غير سمة منه لو بغيت. غني غني كمل. غني غني. كنت قلت لك كنت غني غاية نعطيك سلمة. عطيني غير سمة لو بغيت. لا غني روح. ما يبعد عليك ولا تحرم. ما يبغيش راجلي. تزوجها. زوجة. باش نخدعك. تخدعي انا وراجلك وين؟ خدع راجلي وين؟ روح. سكت البويا قبيلة خبطت البوح تاع ديكا ومشي جينا. روح. انت يا حباني مليك ولك ما جماش وغادي نخاف عليك نخاف عليك وهيا يا غادي نولي نتقبل يا كل يوم نقول غدوه وراني في 100 عام ايا وسوات سادي نديرها ترولي ايا وسيدي ربي انا راني مغبونه اللي بغا قلبي ما بغا تفهمني ولا ناس كلها غادي نولي مليولة راهي اللي بغا قلبي زبيطه. ما تشربش مالك متزوجة هذه. متزوجة. راك مي ورا قاروك. باش ترقد وانا غاية. ويش كنت جبتها معمرة. شباب ويسكي زينة. يروح. صح عليكم وعلى امي. جيب لنا تاع خالد قصيدة تاع خالد. جاني عيان شوية ضبط الدواء الله بطون بحال طلع اعطينا حبه. غادي نجيب لك من ست شحمه. ست شحمه طلعت ست شحمه باش تاكل وولي. ناكل ولي. اي كمل غني حبه اخرى. تاع خالد تاع الله يزوجك. ها كمل مالك غني. طيب تزوجي. تزوجي. يعني في الطريق تاع الزواج صاي. قولوا لنا. هيا غني. صاحب صاحب امك. الله يجعل ربي يبعد عليك المصايب. قول يا وهراني صباح صباح صباح. ايوا انا مريض من راسي. ايوا وجهك بالكاع كاميرا قبل. غني. تي دي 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 تي دي تي. عجل قمتك غني لك وحده تكون شابه. خليه يسيس راسه. انا كليت اللبها يا نبيها بسميها فضح شغلي وهودي هدلالي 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 لا زهر لا ميمون لا قسام زين وضح شغلي وهودي هدلالي هدلالي كوبسي جنستي ستيبا. Où elle est passée à côté de moi, sans qu'elle regarde. Reine de Saba, j'ai dit Aïcha pour tout et pour toi. Voici les pères du jour. Marie, Aïcha, tu de même. Oh Aïcha, Aïcha, écoutez-moi. Oh Aïcha. لا بابا عينك شابين وعينك شابين وانت يا شابه شابه وشابه شابه شابه قال لك صحابة ديالك كان من عمر راسي انا متامنش عقلي. حاجة اخرى. نبات براني ومغبونش والله. هذه الدخان قتلني يا انا ربك. ظلمي واش كنتي؟ هادي متزوجة مالك خاطيها سؤال. متزوجة؟ لا ما ضربش بيتي. عندك ولادك وعندك ولاد. مازال ما جابش ربي. يجيب ربي. شحال عندك من ولاد؟ شو؟ شحال عندك من ولاد؟ مازال. مازال ما جبتيش. يما. اي الحمد لله.